السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد غنبارطاجيو معكم المسمن بالمساخن هكا في الباديه. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. لا عجبكم الفيديو ما تنسوناش من اللايكات ديالكم وال partage. غنخليكم مع الوالدة ومرت خويا. السلام عليكم المتابعين ديالي، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. انا اليوم بغيت نشارك معكم الفطور ديالي. غندير مسيمنات عاديين وغنديرهم لكم بالمساخن بلديين. راكم غتتابعوا معايا الفيديو. شوفوا، انا غنشارك معكم مسيمنات الفطور. هذا تاع الفارينه والقمح، ها هو وقع عندي من القمح اصفر. غندير على الفارينه والقمح. بسم الله. شوية ديال الملح، ما نديرش بزاف. درنا راه غنشاركو معكم المتابعين ديالي. نتمنى نكون خفيف على قلوبكم وشجعونا كنتوما ما تنساوناش. وهنا كما كتشوفوا معايا البنات، راه العجينة عادية، درت فيها غير شوية ديال الملحة وخلطت بين الفرينة والقمح وكتعجن بالماء دافي. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال الوالدة، ما تنساوهمش من اللايكات، كتنساو اللايكات ديالهم. ان شاء الله راه غيبقاو ينزلوا لكم كل نهار فيديو، وحتى انا غنكون معاهم ان شاء الله. مرة مرة ننزل لكم هكايا الروتين ديالي في الدار كاقتراح هكايا ال goûter او الغدا. ايوا هادشي اللي كاين الحبابات ديالي، ما تنساوش الوالدة من اللايكات ديالكم. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوني كيقولوا لي عطينا القناة ديال مرت خوك، هي هذه البنات. هاد القناة راه ديال مرت خويا، كانت ديالي شحال هادي، ولكن دابا عطيتها ليهم، هما اللي غيخدموا عليها ان شاء الله. وكنتمنى تيسر الامور وهكايا ترجع كما كانت، لان شحال ما بقيت لحت فيها. ودابا المشاهدة راه كما كتشوفوا معايا المشاهدة طاحت بزاف. كنتمنى يا ربي ترجع كما كانت، لان كنحط فيها غير اقتراحات وفيديوهات اللي في المستوى، وهكا غتبقاو تبارطاجي معكم الوالدة فيديوهات في الطبيعة اللي زوينين وغيعجبوكم ان شاء الله. راه الفيديو الجاي غتشارك معكم هكايا اللبن كيفاش الطريقة ديالو هكا تحضروه، وحتى سايكوك ان شاء الله. وهنا غتعجن العجينة وخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. هنا راه كدلكها مزيان العجينة البنات، والعجينه فاش كدلك كتجي خفيفة، فاش تبغي تقرصيها كتكون خفيفة دغيا كتقرص معاك ما كتقطعش، كتبقى تضيف الماء بشوية بشوية وكدلكها ان شاء الله يا ربي تيسر الامور وناخذ ليهم عجانه. انا غادا نكبر ندير مسيمنات، غندير مسيمنات بالمساخن. ها انتم كتشوفوا مسيخمات بلديه، مساخن بلديين دكاليين حارين. انا غنشاركهم معكم اليوم. وغير قبلوا على الاضاءة ديال التليفون البنات عيانه، يلاه باغيين ياخذوا هكا تليفون، قلنا نبداو بسم الله بهذا التليفون وحتى تيسر الامور وياخذوا تليفون زوين هكا يبقاو يصوروا به، لان التليفون البنات اللي عندهم قديم شوية والاضاءة ديالو ما زويناش. فاش كنكون تما راه كنبارطاجي معكم فيديوهات كنصورهم بالتليفون ديالي، ومرت خويا عندها تليفون الكاميرا ديالو عيانه، واخا هو ال qualité ديالو زوينة ولكن الكاميرا عيانه. وبالنسبة للعجينه البنات راه غير دلكتها مباشرة، جابت حداها المقله وغتشكل هكا خبيزات وغتبدا تقرص فيهم، ما كتخليش العجينة هكا ترتاح، لان الطحين ديال الفرينة اللي خليتيه يرتاح واخا ما فيش الخميره كيولي مرخوف، وكتعود العجينة كتجبد معاك واللي كتبغي طيبيها. ايوا خليكم مع امي. مسمنات دكاليكات. كما تشوفوا انا غندير معكم شارك معكم مسيخنات، غندير لا زبدة لا والو، ديريكت المساخن. غندير مشرغه جفات يجي واعر رققتهم بزاف، وانا غنبدا نشارك معاكم ونطيب ونوريكم. نثنيها وندير وسط منها المساخن وتجي واعر. معليش حتى نعمرها بالمساخن. هنا دايرت غير جوج وغادي تطيب. باش فرينه كترخى دغيا، لما جيت كلشي نصاوبهم غادي ترخى ليا الفرينة بزاف. بلاصة نفرق بالقمح غنفرق بمساخن. نديرو الغيفات بالمساخن. ها المساخنات اللي درتهم كيما تشوفوا مسيمنات جاو زوينين. حيتها بارك الله يجي عام دايرة جاو الوسط جاو زوينين. بغاو سويته ديال العود يدهنوا بها وبنا كياكلوا. وهانتوما البنات على الحداقه، امي وجدت معكم الملوي او مسمن حجم كبير تبارك الله. امي راه ما كاينش دير لك هذاك الشيء، هذاك المسمن صغيور ما كتعرفش ليه، كاين غير الملوي هكا الحجم كبير البنات. شو تبارك الله مسمنه قداش ودارتهم بالمساخن. الصراحة انايا شفت الفيديو تشهيتهم البنات. غنمشي ان شاء الله في العطلة، لان العطلة ما بقى لها والو، وغنمشي عندهم وضروري ما دير لي امي هاد المسمن لان شهاتني فيه. امي راه كاينه غير الخبزة كديرهم خبزات تبارك الله قداش، وحتى المسمن عينها كبيرة بزاف. ايوا اختي شوفي لي المسمن وغيخرجوا للطبيعة وغيفطروا. ايوا قولي لي بالنسبة للاخوات اللي كيعايروا العروبية، ما كرهتش انايا نعيش فيها ونعيش في هذا الجو الزوين كما كتشوفوا معايا البنات. راه ما كرهتش واش واحد ساكن غير في 60 متر وكيعاير العروبية اللي غير المرح تبارك الله ما شاء الله كيحرك فيه العود وكيجيو يعايروا العروبية. ايوا اختي شنو المسمن تبارك الله ما شاء الله. ايوا الله يخلي لي ميمتي ويخلي لكم ميماتكم. تابعوا مع الفيديو، راه غتبقى تبارطاجي معكم اي وصفه هكا بغيتوها تشاركها معكم، خلوها لي في التعاليق. مرت خويا تقرا جميع التعاليق اللي كتخليو وكتقراهم، اي وصفه بغيتوها تشاركها معكم كتبوها ليها وخلوها ليها راه تبارطاجيها معكم. وانا مشيت قعدت ديت واحد البديره حلبتها وديتها طابلتها وجيت الجارية نعجن ندير الطاجيره انا ندير دوري في الدار بين ما سالينا. ايوا هذا فطورنا المتابعين هانتو ما كتشوفوا المسمن. عزيز عليا نعجن بيدي، الحاجة اللي بغيت نديرها نعجنها براسي. خمر ولدي تيتخمر تعجن، ولكن مع المساخن مع عمرها دارتهم وما تعرفش ليهم، قلت لها انا نديرهم لك. يجيو ناشفين ما يجي فيهم الزيت بزاف، يجيو تبارك الله مشروطين. شوفوا. ها انت المتبعين ديالي، المسمن مقرمش، ها وراشي، ها الفرينة راه دقدقه راشي، ما تجيش راسي في الفور. كملات الطياب ديال المسمن وعمرت بريري ديال اتاي. هانتوما الناس، ها انتم المتبعين ديالي، ودرت جوج طواصل، ها وغادي نمشي واحدة واحد الناس. درنا براد مشينا للربيع لهينا سخان سخان. تبسم اش قال. كبيرة كانت دايرة الملوي. وراه قلت لها هذه نجي نمشيو.